السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الأنصاري. مع بعض بنتعلم فن الكروشيه الجميل وكمان أشغال يدوية مختلفة في جميع المجالات. هنبقى نبدأ النهاردة ونشتغل ونكمل المفرش بتاعنا والقطعة اللي احنا بنعملها كنموذج مثال يعني. الشغل دوت المفروض هو زي ما بالرسمة كده شغل إتمين، ولكن أنا حولته من الإتمين للكروشيه، والطريقة طبعا بعملها معاكم خطوة بخطوة. إن شاء الله يعجبكم المفرش أو الوحدة بتاعتنا. ودلوقتي احنا خلصت الوردتين وبدأت أعمل في الجزء التحتاني اللي هو الرسمة بتاعتها النهاية، وهعملها برضو بداية ونهاية بالشكل. طلعت بالأربعة الأولانيين من العواميد والوحدة المفرغة بالشكل ده. بعدين بزود عشان اعملهم 7، بعمل 2 في السلاسل وواحدة فوق العمود، هنا بقوا 7 بالشكل ده في البداية. تمام. بعدين بعمل وحدة مربعات 1 2 3، بعدين بعمل 7 تاني، اتنين 4 6 7. بعدين وحدة مربعات بالشكل ده. سوري، 4 يا ربي، 4 مش 7، بعتذر. وبعدين واحد 2 بالشكل ده، وبعدين بعمل 4 عمود برافو. 4 2 سلسلة، 1 2 3 عمود، وبعدين بعمل 4. وبعدين من السلسلة عمود، وبعمل هنا 4. وبعدين 2 سلسلة عمود، وبعمل 4 زي دول بالظبط كده. تمام. 2 سلسلة، وحدة مربعات، وباجي هنا بعمل 4 2 3 4 من سلسلة 3، وبعدين بكمل العواميد، بعمل 4 عمود. وهكذا بنكمل مع بعض. تمام. اهي بعمل للآخر بنفس النظام ده اهي كده، بعمله للآخر. تمام. هكمل أنا بقية الغرزة وهرجع لكم تاني. أنا خلصت السطر بتاعي. تمام أهو، 4 عمود وحدة. هنا في الآخر عملت ال7 زي ما بدأ ايه البداية بتاعتي، نهيتها بنفس الطريقة. وبعدين بطلع السطر الأخير 2 3 4 5، بلف الشغل بتاعي، بعمل الوحدة الأولانية اللي هي وحدة مربعات فاضية. بعدين باجي هنا على ال4 دول بشتغلهم الأساسيين، بعدين بكمل على ال7 دول بشتغلهم برضو
التلاتة اللي وراهم يعني بعملهم 7 كده، وبعدين بزود تاني 3 وعشان يبقوا المرة دي 10. تمام كده. يبقى كده انا عملت البداية بتاعتي 10 وحدات، 10 عواميد، وبعدين بعمل 2 سلسلة اهو، وبشتغل 10 عواميد تاني، بدايتها من اول هنا 3 4 5 7 10 سلسلة 4 5 6 7 8 9 10. تمام كده. ادي الشغل بتاعي خلصته بنفس الطريقة دي. السطر بتاعي هيبقى كده 10 وحدة 10 وحدة 10 وحدة لغاية الآخر. تمام. هقفل أنا السطر كله وأشتغله ونرجع مع بعض. جيت كده أنا عملت في الآخر أهو، عملت كل السطر وجيت في الآخر هنا برضو زي البداية عملت 3 كده، وهنا 4، وبدأت أعمل بقية العواميد كده 7 كده 10. تمام. وبعدين 2 سلسلة، وفي السلسلة التالتة هنا بعمل عمود لفة على 3 مرات زي ما انتوا شايفين. ادي الوحدة بتاعتي، عملت الخطوات بتاعتها كلها معاكم خطوة بخطوة. تمام. ودلوقتي هنبدأ نقول لكم المقاس بتاع الوحدة، ومقاسها طول وعرض، وكمان طول العرض والحجم بتاعها، يعني مقياس الوزن بتاعها. تمام. شوفوا الجمال بتاعها اهي، كده بالطول وكده بالعرض للي حابب يشوفها بالعرض زي ما انتوا شايفين. وهقول لكم كمان عيوبها وايه اللي واجهنا في الاخطاء بتاعتها، مش اخطاء، عبارة عن الخيط يعني، وايه اللي حصل معانا واحنا بنشتغله مع بعض. تمام. دلوقتي اقدر اقول لكم الطول والعرض بتاع الوحده بتاعتنا. الخيط طبعا رفيع، والابره رقم 1.8 زي ما احنا قلنا رفيعه ومناسبه للخيط. برضو ممكن تبقى 2 بس هتبقى واسعه شويه، والفراغات فيها اكتر، يعني لو فراغات بين العمود اللي هم جنب بعض بتبقى اوسع شويه. تمام. عرض الوحده بتاعتنا الجزء من هنا لهنا 24 سنتي، وطولها 27 سنتي. الوزن بتاعها 29 جرام. تمام. من الخيط ده طبعا، هو احنا قلنا خيط ميامي، خيط تركي رفيع في شوية لكرة بيمط معانا بالشكل اهي، بيمط كده اكتر. تمام. واخدين بالنا. العيب بقى ايه في الحوار بتاعنا وفي شغلنا؟ العيب كان في البداية حصل ان الخيط بتاعي بصوا عمل ايه، جنح شوية مني. طبعا العيب مش ده، العيب ده عيب ايدي كانت واسعة شوية. بصوا ايدي كانت مرخية شوية بس كده، يعني مجرد ان ايدي رخت شوية في السلاسل عمل التجنيحة دي. انا مرضتش افك ولا اعمل من اول جديد عشان اوريكم اخطاء شغل بتاعنا
عادي جدا، الواحد ما يتكسفش يعني، بس كانت ايدي مريحه وانا بشتغل. بصوا الفرق بين الخطوات التانية. الخطوات التانية مستقيمه ما فيهاش اي تزحزح، ولو عملت كده هيبقى عادي جدا. بصوا بره الكادر كده، بصوا هتلاقي خط مستقيم ماشي، ما فيش اي وحتى هتلاقي هنا هتلاقي برضو الشغل واخد خط مستقيم مش مريح. لو قارنا بين السطر ده اللي هو 10 والسطر ده، من ناحية، بس هجيبها كده، من ناحية لو واخدين بالنا من ناحية الايدي كانت مريحة ازاي. بصوا الفراغات بين شغل العمود ده عمود بلفة، وده طبعا عمود بلفة. بصوا هنا بين الغرز مريح. شايفين الفراغات؟ لو انا قاعدة بصوا اهي، بصوا الفراغات هنا في فراغ في العمود نفسه. العمود نفسه وانا بشتغل وايدي مريحه فيه، فعامله فراغ، عملت التريحه اللي هي على الجناب دي. بصوا ديت ما فيهاش اي فراغ. شايفين الفرق؟ بس العمود وانا بشتغل ما فيهوش اي فراغ، ماسك نفسه. وهنا مريح، بصوا مريح ازاي، مريح قوي زي كده مفشفش كده، لو اللغه المصريه العاميه مفشفش شويه، وايدي كانت سايبه فيه ومريحه، فعمل الشكل اللي احنا شايفينه ده في الاول، وانا سبته للاخر عشان اوريه. شايفين الفرق بقى بين ان انت تريحي ايدك في اول شغل هيطلع معاكي مجنح بالشكل ده، وخصوصا لو الخيط اقول لكم ايه، الخيط طري وفيه لكرة شوية فبيمط. هنا بصوا بقى، هنا في نهاية الشغل ايدي مسكت، لان آه اشتغلت شوية، مسك معايا الشغل فاشتغلته بايدي كانت ماسكة شوية في الشغل وانا بشتغل، فطلع متماسك جدا في كل الخطوات بتاعتي. تمام. نخلي بالنا بس في البداية ايدك ما تبقاش مريحة علشان ما يحصلش اللي انا بقولك عليه دلوقتي. تمام. كان لازم قوي ضروري اقوله واسيبه برضو للاخر عشان تشوفوه عامل ازاي. تمام. ان شاء الله اكون قدرت اوصل لكم فكره النهارده من المفرش، ومن مفرش التامين اللي حولناه بالجمال ده وبالشكل ده. مفرش كروشيه هايل جدا. طبعا هتقولي لي هينفع فيها، هقول لك هينفع في ايه. هينفع في ان انت ممكن تعملي كوستر، هيبقى حلو قوي ومقاساته معقوله، خصوصا الخيط لو حباه هيبقى مناسب برضو، ومش هياخد معاك خيط كتير، وشغل شويه هيبقى ياخد شويه معاكي شغل. زي ما انتم شايفين انا بعمل مثلا في اليوم فيديوهين، الفيديوهين دول مثلا كل فيديو بياخد معايا شغل مثلا 5 دقايق 10 دقايق كده يعني، مش حاجه كبيره. فممكن ياخد منك 3 ايام براحتك خالص، شغلك وكل حاجه تعمليها وانت مرتاحه جدا، ومش هيأثر على حياتك. فبالراحه واحده واحده ممكن تشتغليه معايا، هيبقى زي جميل جدا وشكله حلو وبيدي رونق على السفره، شكله رائع جدا. تاني حاجة ممكن تشتغليها، ممكن تعملي القطعة دي عبارة عن بلوزة بناتي حلوة قوي. في الآخر ممكن تبدأي بالشغل بتاعنا اللي هو بداية، وفي الآخر ممكن تقسميه على 2 وتعملي عبارة عن وحدات. الوحدات اللي هي عمود بلفة، ووحدة شبكة مربعات، وبتبقى زي مربع بلوزة تعملي يعني مثلا كده، وتعملي شبكة مربعات زي دي بالطريقة دي كده وتبقى كتاف وحمالات للبلوزة. ممكن طبعا توسعي يمين وشمال لو حابة تعملي وحدتين، يبقى بدل ما هي 24 يبقى مثلا 48 سنتي، هتبقى بلوزة كبيرة. ولو حابة برضو توسعيها، مثلا عايزة 2 سنتي هنا 2 سنتي هنا، ممكن تعمليها شبكة مربعات عادية، او تعملي الغرزة ديت اللي هي دي بتكرريها تاني طبعا من البداية. فبتبقى معاكي شكل جميل جدا للبلوزة ورائع، ومش هيقول لا خالص، ليه رسمة جميلة جدا وشكلها حلو لزهرة لذيذة يعني، مش هتبقى مشكلة. تعملي 2 واحدة قدام واحدة ورا وتشبكيهم عادي بعمود بلفة. قلنا تشبيك العمود اكتر من مرة عملناه في المفارش، فالموضوع ده سهل جدا. ممكن تعملي برضو على وحدات مفرش سرير، بس شوية هتبقي محتاجة تطولي شوية، لان هيغيب طبعا مفرش السرير عبارة عن 2 متر، فانت محتاجة دي 29 سنتي، فانت مش محتاجة كام واحدة عشان تعملي متر مربع واحد. بس مجرد ان انت تعرفي انت محتاجة كام واحدة، وتعرفي كمان وزن الخيط، عرفتي تعملي مفرش وكمية الخيط
قد إيه واللي محتاجاها وتعملي كام وحدة معاكِ. إن شاء الله أكون قدرت أوصّل لكم الفكرة والأفكار اللي ممكن تستخدميها للوحدة بتاعتنا والمفرش بتاعنا. أشوفكم بخير بإذن الله وإلى اللقاء، ومع تحياتي جيهان أنصار.